يا مرحبا ترحيب تبقى على مر السنين، ترحيب مثل الورود تفوح يوم بدا بها، تفوح من صادق محبتكم ورود وياسمين، تمطر غراكم يا بعد عيني وبعد هدبها، تفضلوني واسمعوا بقلوبكم يا سامعين، من قبل لا تستمتع لاسمع اطرق بابها، الشعر ديوان العرب والفرق بين المبدعين، فالابتكار نادر الافكار وسط جوابها، عليك يا قافي سلام وخل عنك العدلين، تبختر بوزنك وقافي تكفي ورقه بابها، اطلب هذا الذوق الرفيع من اليسار.